هنا. دولة الرئيس مئاتي، انت شربت من هالكباية؟ شراب منها بركي بيعديك. اخراج اي نايب للمجلس ما بيسمع كلمتك. تفضل تفضل تفضل. دولة الرئيس سكتها. سكتت لحالي. دولة الرئيس سكتها. يا عيب الشوم، سكت لحالي 100 مرة بتقاطع. شو مسلي تحت باطه بتنعرف. لا ما في مسلة تحت باطي، المسلة تحت باطك مش تحت باطي ابدا. عم نسجل مش انت المقصودة. خلص انت سكتي بقى. انت عارف انه قصدني، ما بدي اسكت. ما حدا بيقول اسكتي، عيب، يحترم حاله المجلس. وكل موضوع له علاقة بالجريمة في لبنان بواسطة بطاقات cash card يشكل برأينا خارطة طريق. ولا نازحين، please بشرفكم ما فينا نقول نازحين، نحن مش قاعدين بجزيرة ومننقل بدنا اياه من القوانين، بس بال 1962 بيقول لك من يصنف. وبدها اجراءات عملية، يعني تحرك شكلي تنقطع المرحلة. على دراية فيه بحاجة في مسارات كشفنا امام العدو الاسرائيلي. ما كانت روما لتسقط لولا كثرة الغرباء فيها. عيدوا عمالك. الهبة بصحنك فاصبحينا ولا تبقي خمور الأندرينا. مشعشعة كأن الحصة فيها إذا ما الماء خالطها سخينة.